اهلا بيكم. ده الفيديو الخامس من سلسلة اساسيات التستنج. النهاردة هنتكلم عن موضوع بيكون فيه لبس عند كتير من الناس: الفرق ما بين الفيريفيكيشن والفاليديشن. هنوضح الفرق بينهم بشكل بسيط ومباشر مع امثلة تفهمك الموضوع كويس، فيلا بينا. الجزء الاول كالعادة، يعني ايه فيريفيكيشن؟ الفيريفيكيشن هو عملية بنتأكد فيها ان المنتج اللي احنا بنعمله او البرودكت موافق للمتطلبات اللي حددها الكاستمر او اللي هو عايزها. يعني احنا بنشوف هو عايز ايه وبننفذه. يبقى احنا كده بنعمل verification او بنعمل verify على اللي هو عايزه. باختصار verification بيجاوب على سؤال: هل احنا بنبني المنتج بالشكل الصح، الشكل اللي الكاستمر عايزه؟ دي عملية بتحصل اثناء التطوير وبتركز اكتر على الوثائق والتصميم والكود. مراجعة المستندات زي ما انت شفت هي مثال من أمثلة الفيريفيكيشن، وكذلك مراجعة الكود. يعني انك تراجع الكود، مادام انا عملت ريفيو يبقى انا بعمل فيريفيكيشن. كمان اليونت تيستنج ده برضو من ضمن الأمثلة على الفيريفيكيشن. طيب حلو كده، الفيريفيكيشن أظن واضح. تعال ندخل على الفاليديشن. برضو السؤال التقليدي: يعني ايه فاليديشن؟ الفاليديشن هو عملية بنتأكد فيها ان المنتج بقى اللي عملته ده بيعمل الوظيفة اللي المستخدم عايزها. يبقى انا في الفيريفيكيشن بشوف انا نفذت المطلوب ولا لا. في الفاليديشن بشوف هل اللي انا نفذته بيعمل بقى الوظيفة المطلوبة منه ولا ما بيعملهاش. باختصار، ده بيجاوب على سؤال: هل بنينا المنتج للعميل محتاجه؟ يعني عشان يبقى الاتنين قدام منك. الفيريفيكيشن كان هل بنينا المنتج بالشكل الصح، انما في الفاليديشن هل المنتج اللي احنا عملناه بينفذ اللي العميل بيحتاجه ولا لا. ففي فرق ما بين الاتنين. عملية الفاليديشن بتحصل بعد ما المنتج يكون اوريدي جاهز خلاص. وفي شوية أمثلة زي ايه؟ زي لما بنعمل سيستم تيستنج. طبعا زي ما قلت لك لازم تتأكد ان خلاص المنتج بتاعي جاهز، عشان كده عملتها لك بالأحمر اهي. من امثله الفاليديشن ان احنا نعمل سيستم تيستنج معناه ان خلاص البرودكت جاهز، فبالتالي هقدر اعمل عليه سيستم تيستنج. تاني حاجه يوزر اكسبتنس تيستنج اللي هو اليو اي تي، ده اقدر اعمله عليه. ده من امثله الفاليديشن. من امثله الفاليديشن برضو البرفورمانس تيستنج، بشوف اداء السوفت وير سريع بطيء. طيب تعال نروح نعرف الفرق الجوهري او نبسط الفرق ما بين الفاليديشن والفيريفيكيشن. الفيريفيكيشن بنتأكد من اننا ماشيين صح اثناء الديفلوبمنت، وبيتم عن طريق ريفيوز. سهلة وبسيطة كده. انت مادام عملت ريفيو يبقى انت وش فيريفيكيشن. طب ازاي؟ مثال على الكلام ده: مثلا ان انا اتأكد ان تصميم شاشة، الشاشة بتاعت اللوجن مثلا مطابقة للمواصفات. والله هو عايزها بالشكل الفلاني بالترتيب الفلاني، شكل البوتون معرفش ايه، الحاجات اللي بتدخل تبقى ليها مواصفات معينة. يبقى انا كده خلاص بحقق المواصفات. ده لو عملت له verification. طب لو validation، بتأكد بتأكد ان المنتج النهائي ده بيشتغل زي ما العميل محتاجه. منتج خلاص خلاص وانا عايز اشوفه ان هو هيشتغل زي ما العميل محتاجه ولا لا. علشان كده الفاليديشن بيتم من خلال التستنج مش من خلال الريفيو. مثال على الفاليديشن: اتاكد بقى ان شاشه تسجيل الدخول دي بتسمح للمستخدم بالدخول فعليا. يبقى هو كده بيأدي الوظيفه اللي هو ايه، ان الاند يوزر محتاجها. طيب نخش على حاجه تانية: ليه اصلا الفاليديشن والفيريفيكيشن مهمين؟ ليه اصلا الموضوع ده مهم بالنسبه لك انت كتستر؟ اول حاجه، بيقلل الاخطاء اللي ممكن تظهر في المنتج النهائي. ليه؟ انا عملت فيريفيكيشن، اكدت على كل المتطلبات اللي عايزها العميل، وراجعت على الكود وعملت يونت تيستنج. بعد كده جيت في الفاليديشن عملت تيست وشفت البرودكت بتاعي بيأدي الوظيفة المطلوبة منه ولا ما بيأديهاش. كل ده بيخليني اقلل الاخطاء طبعا،
وبخليها مينيموم، وبظهر او بخلي المنتج النهائي يظهر كما هو زي ما هو مطلوب. تاني حاجة بنضمن ان المنتج مش بس مطابق مواصفات لكن كمان مناسب للاند يوزر. تالت حاجة بنخلي عملية التستنج منظمة ومور يعني اكثر فاعلية زي ما بيقولوا. في النهاية الفاليديشن والفيريفيكيشن هما مرحلتين مكملين لبعض، ما ينفعش نقول نعمل ده ونسيب ده، وبيضمنوا جودة المنتج. الفيريفيكيشن بيهتم بالامبروفمنت والديفلوبمنت تطوير، والفاليديشن بيهتم بالمستخدم بالاند يوزر. لو عندك سؤال او حابب تعرف اكتر عن اي مرحلة منهم سيب لي تعليق. متنساش تعمل لاخوك سبسكرايب للقناة عشان تكبر والمحتوى اقدر اكمل فيه، لان انا ملقتش تفاعل للاسف، غالبا مش هقدر اكمل. اشوفك في الفيديو الجاي ان شاء الله. شكرا جدا، ثانك يو انك فضلت معايا لحد هنا، وسلام.